واش تقول لهم مي؟ واش تقول لهم اصدقائك في سوريا، واش تقول؟ وش راكم، لاباس bien ça va؟ هذه تاع الجزائر هذه. السلام عليكم، شلونك؟ خلاص. ما كان قول لهم ربي ينصركم. ربي ينصركم. تحرروا البلاد. تحرروا البلاد. ان شاء الله. ان شاء الله. الله سي.